السلام عليكم. دونك غنعاود نصحح لو دوفوار ديال لو تريونغل ريكتونغلي السيركل. الله يرضي عليكم فاش كتلقاوني شاد مزيان في شي درس حيت مهم. راه لو تريونغل ريكتونغل لو سيركل راه بزاف كنحتاجوه، كتكون خدام في شي درس في شي حاجه كتحتاجو في شي اكزرسيس. بحال دابا حتى في لو تيوريم دو بيتاغور، وهذا الشيء اللي غنشوفو هنا غنطبقو لو تيوريم دو بيتاغور، وخصنا نعرفو كيفاش نجاوبو هنا باش نقدرو نجاوبو على لو تيوريم دو بيتاغور. هنا لا كيسيون الاولى، اذا غنخلي لكم الفيديو التمرين لو دوفوار في لا ديسكريبسيون. اذا كانوا نقاط مزيانين، ولكن كاين اللي ما عرفش كيفاش سيرتو في لو تريونغل. كاين اللي كتقول ليه ديمونطري، كيقول لك سي ان تريونغل ريكتونغل صافي وكيزيد، ولا كيعطيك دي جوستيفيكاسيون اللي هي ما بي ايكال 3. هذاك الشيء كله ما الا ما حطيتيش ما طبقتيش الخاصيه مزيان كتبقى غير دوي، وداك الشيء في الاخر ما كتلقى حتى شي جواب هو هذاك. اذا الا خدينا قال لك سوا سي ان سيركل دو ديامتر، اذا لو ديامتر هو القطر. اذا غناخدو القطر خصو يكون دايز من الميليو دو ديامتر ا بي. اذا ا و بي سوا حطيتيه هنا ا ولا بي ماشي مشكل. دو سونتر اي، اذا اي هي هادي، اي دو ديامتر ام ان، باردون سمينا ام ان ماشي ا بي، ام ان او ان بوان دو سي. او ان بوان دو سي ما تاخدهاش ليا هنا ولا هنا، لو سيركل هو هذا اللي كتشوف بالزرق. الا قال لك ان بوان دو سيركل يعني خصك تحطوها في شي بلاصه هنا، حطيتيها لداخل ما صحاش، حطيتيها برا ما صحاش. او la question faire une figure هي هادي. la deuxième question montrer que OMN est un triangle rectangle. يقدر يقول لك غير لا ناتور، انت خصك تعرف علاش غادي يكون ريكتونغل. دابا هاد لو تريونغل هذا est un triangle rectangle، وكاين اللي كيقول لك il forme un angle droit. ما علاش واخا تكون انغل droit على ما غاديش كاع نديرها انا حيت مازال ما بينتوش، واخا تبان لك انت انغل droit. اذا اللي خلاه يكون تريونغل ريكتونغل هو ان لو ديامتر واحد من لي كوتي ديالو هو الديامتر ديال لو سيركل سيركونسكري، الدائره المحيطه بالمثلث. الا كان القطر ديالها هو ضلع من اضلاع المثلث، حيت المثلث عنده 3 اضلاع، لو تريونغل غيكون ريكتونغل. غير هو هاد البوان خصو يكون على لو سيركل. الا خديتيه برا ولا لداخل راه ما غاديش يكون ريكتونغل، ولكن حنا راه عطاوه لينا في لو سيركل. اذا شنو غادي باش غادي نجاوب هنا؟ غنقول اون ام ان، حيت هو من لي كوتي ديال لو تريونغل، ايتان ديامتر قطر du cercle circonscrit au triangle MON. Donc MON est un triangle rectangle. صافي انا جاوبت على لا كيسيون. هاد لا كيسيون هي اللي غتجاوب ليا على لا كيسيون اللي جايه. قال لك كالكولي سوا ام ان ايكال 10، اذا ام ان فيها 10، ام او فيها 6. قال لي كالكولي ان او. اذا باش نحسب ان او فاش كيكون عندي دو كوتي خاصني الثالث، كنطبقوا لو تيوريم دو بيتاغور. لو تيوريم دو بيتاغور خص لا كونديسيون ديالها شنو هو؟ يكون لو تريونغل ريكتونغل، وهذا الشيء اللي جاوبنا عليه قبل. اذا شنو غنكتبوا في لا ريبونس عاوتاني؟ on a MON est un triangle rectangle et d'après le théorème de Pythagore اش كناخدو؟ ماشي كنقول هذا كيساوي هذا، لا، كناخدو ليبوتينيز اللي هو اون فاس دو لونغل دروا حيت هو الكبير في المثلث. كنقولو دونك ما غاديش نبدل القاعده، ام ان او كاري ايكال ام او كاري كيساوي المجموع ديال الجوج الاخرين او كاري بلس ان او كاري. الا ما درتيش او كاري ما صحاحش، لان في المثلث راه ماشي ما كاينش شي جوج الاضلاع اللي جمعتيهم كيعطيوك الثالث. هاد او كاري هما اللي خلاش يكون صحيح. كنعوض ام ان هي 10
كنحط في بلاصتها 10 أو كاري ام او 6 أو كاري ان او هي علاش كنقلب كنخليها ان او كاري 10 أو كاري هي 100 10 فوا 10 6 أو كاري هي 36 وحيت جبتها لهنا ولات ناقص بقى لي هنايا ان او كاري حيت كنحل ليكواسيون 100 موان 36 هي 64 هادي ان او كاري دونك بغيت ان او الا بغيت نحيد هاد لو كاري خصني ندخل الغاسين كاري اذا هادشي درناه حتى هو ديالي نونغويل حتى الا ما عرفتش تستعمل الغاسين كاري دابا انت في دوزيام اني كوليج شوف غير شكون هو العدد اللي او كاري كيعطيك 64 شكون اللي كنضربو في راسو كيعطينا 64 هو 8 دونك غاسين دو 64 ايكالا 8 كاين اللي كيدير 32 لا حيت 32 في 32 راه مشيتي راه ماشي 32 في جوج راه 32 في 32 راه كنضربوه في راسو 8 أس 2 هي 8 في 8 هي 64 دونك بقات لينا الكوسينوس راه سامبل الكوسينوس ديالها اش اللي بغينا سي تان غابور ماشي كنقول لك حسب ليا الزاويه شحال كتساوي الغابور ديالها الكوسينوس ديال ام ان او هي هاد لونغل هادي اشنو هما لي كوتي ديالها كاين هذا وكاين هذا سميتو لي بوتينوس الوتر ما كيتبدلش اذا الكوسينوس وكنقول لكم الله يرضي عليكم حيت دابا كاين اللي كيقلبهم كاين اللي كيدير كوسينوس ام ان او نورمالمون كنديرو لادجاسون المحادي اللي ساكن حدا لونغل على لي بوتينوس كاين اللي كيقلبهم كيدير ام ان او على ان او ولكن اش كنقول لكم ملي مثلا كتحس الا قلبتيهم راه غتخرج ليك 10 سور 6 سور 8 راه مشيت فتي واحد 10 على 8 راه فتي واحد وهذا خطا لان الكوسينوس ما كيفوتش واحد اصلا الكوسينوس الا كاع سميتو كيساوي واحد دونك ان او خاصني ندير 8 سور 10 كنختازل هي 4 سور 5 كنخليها هكا ما غاديش كاع نحسبها عطينا 0.8 ولا كنخليها هكا اذا راه سي تري سامبل نمشي لا كيسيون دو ليكزارسيس دو تا اللي عطيتكم اكسبري حتى هو كاينه علاقه بين لو تريونغل ريكتونغل و لو سيركل لان شوفوا معايا دابا في التمرين الاول هاد لو تريونغل ريكتونغل لو سونتر ديال لو سيركل فين كاين جا في النص ديال لي بوتينوس ديال هاد الضلع ديال المثلث كيجي هذا هو المركز اذا انا واخا تعطيني ان تريونغل ريكتونغل ما عطاتينيش لو سيركل الا كاع ما كانش لو سيركل قلتي لي بلي هاد لو تريونغل ريكتونغل اوتوماتيكمون انا عارف لو سونتر ديال لو سيركل هو هذا غيكون الميليو ديال هذا اي مثلث قائم الزاويه خديتيه الدائره المحيطه به لو سيركل سيركونسكري كيكون هذا هو الميليو ديالها وهذا الشيء علاش باغينو حنايا حيت في لا كيسيون قالوا لنا ا بي سي ان تريونغل ريكتونغل اون ا اذا غنبدل غير لي دوني tel que I milieu de BC إذا I هو هذا داك لو سونتر milieu de BC et BC égale à 8 إذا BC كلها فيها 8 سنتيمتر كالكولي إي أ قالوا لنا نحسبوا لا ديستونس إي أ في نظركم إلا رسمنا لو سيركل قلنا هذا هو لو سونتر ديالو كتلقى إي سي غيون شعاع اي بي غيون وحتى اي ا غيون يعني اي بي و اي ا و اي سي كلهم كيكونوا متساويين اذا شنو اش كنديروا في الجواب اون ا اي لو سونتر دو سيركل سيركونسكري اذا ما تسناش دائما اسئله اجوبه واسئله مباشره او تريونغل سيركل او تريونغل ABC. Donc, IA égale à IB égale à IC و IB. IC هي النص ديال BC حيت قطر الشعاع هو النص ديال القطر هي 8 sur 2 égale à 4 cm. Alors, IA égale à 4 cm. وحنا جاوبنا على لا كيسيون نتمنى انكم استفدتوا ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.